السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سؤال حلو جه على القناة رجالة، يعني مهم جدا جدا. السؤال بيقول: ايه هي الفترة اللي ما بين طبقات الدهان؟ يعني احنا هندي طبقة فيلر، اول وش فيلر، المفروض الطبقة التانية ننزل بعد قد ايه؟ طب هننزل لون اللي هو البيس كوت. تاني طبقة ننزل بعد قد ايه؟ طب هننزل ورنيش. طيب حصل اي مشكله واحنا بنرش مثلا، يعني واحنا بنرش اللون النور قطع ومحتاجين ندي ورنيش، المفروض ان الفيديو على فكره ان شاء الله هيكون فيه يعني شويه معلومات كويسه، فنركز مع بعض كده هون في الموضوع ده، لان ان شاء الله هيكون ليه تكمله عن اسباب تقشير الورنيش. لان في ناس اتكلمت عاوزه تعرف اسباب التقشير، ليه الورنيش احيانا بيقشر من على طبقه الدهان بتاعت العربية. يعني الورنيش بيطير وطبقة اللون موجودة، واحيانا الورنيش بيطير وبيكون معاه جزء من طبقة اللون وطبقة اللون على نصها التاني على العربية، واحيانا الورنيش بيطلع هو طبقة اللون من على الفيلر. يعني الفيلر بيتقشر من عليه طبقة الورنيش واللون. كل ده موضوع متعلق ببعضه، يعني ان شاء الله المشاكل اللي بتحصل دي هنعمل لها فيديو لوحده ان شاء الله نسيبه في التعليل المثبت، ولكن في الفيديو ده متعلق بيه بكميه كبيره عن وظيفه الويت او وظيفه الطري على طري او الويت اون ويت، واهميه الموضوع ده، لان الاصل في القصه اتباع النشره الفنيه. لما تيجي ترش اي دهان تتبع النشره الفنيه. نجيب الموضوع من اوله علشان خاطر نفهم القصه كلها من اول ما بنبطن فيلر وبعد كده اللون والورنش. طيب عايزين نبطن فيلر، ايه الوقت المناسب ما بين طبقه الفيلر الاولانيه والطبقه الثانيه؟ بتكون المتوسط بتاعها 5 او 10 دقائق. لو احنا عايزين ندي العربيه فيلر، ادينا اول وش فيلر نستنى 5 دقائق التينر يتبخر، وبعد كده ننزل بتاني طبقه فيلر، هنديها وشين فيلر مثلا. طيب لو احنا ادينا طبقه فيلر وش فيلر ومحتاجين ندي طبقه تانية تاني يوم، ما ينفعش، لازم هنا تعمل عمليه صنفره. لازم يتصنفر، يا اما ترشه طري على طري، تنزل طبقه فيلر وبعد 5 دقائق تنزل طبقه تانية. هنا الدهان محتفظ بخاصيه الويت بتاعته، الرطوبه بتاعته او اللزوجه بتاعته لسه حنين، هيحصل تماسك. انما لما يجف جفاف كامل وينشف ويتصلب، هنا هتسيبه تاني يوم بقى تيجي تنزل هيقشر. ترجع برضك للدعم الفني بتاعك والنشره الفنيه هتلاقي الكلام دون صحيح. فاهم حاجه في القصه دي كلها تتبع الدعم الفني الخاص بيك والنشره الفنيه. فالخطوه السليمه انك تنزل طري على طري. انزل طبقه فيلر 5 او 10 دقائق، انزل بالطبقه الثانيه، عايز انزل طبقه ثالثه وهكذا، طبقه رابعه وهكذا. عادي ممكن تدي الفيلر وشين وثلاثه واربعه، مفيش مشاكل ان شاء الله يعني. ودايما برضك ترجع للدعم الفني بتاعك. طيب عايزين بقى ننزل باللون، احنا بنرش العربيه جوه الكابينه. ايه هي الفتره ما بين طبقه الورنيش وطبقه اللون؟ في الحاله دي انت مصنفر العربيه فيلر، ادام انت العربيه جاهزه على الدهان، انت صنفرت الفيلر وداخل بقى ترش. ايه هي الفتره ما بين اللون والفيلر؟ عادي، دي ملهاش ان شاء الله حتى تقعد سنه. ليه؟ لان ده فيلر متصنفر، هتنزل انت بقى عليه باللون، نزلت النهارده زي نزلت بكره زي نزلت بعد سنه. لكن مجرد ما نزلت بطبقه اللون، يعني طاق احمر مثلا او ازرق ميتاليك، بتنزل عباره عن ازرق مطفي، وبعد كده طبقه الكلير كوت اللي هو الورنيش. اول ما بتنزل طبقه لون اللي هو البيس كوت ده اللي هو الازرق الميتاليك ده مثلا، لازم الطبقه الثانيه تنزل بعد منها ب5 او 10 دقائق. ما ينفعش تطول اكتر من كده. اخرك هيكون في القصه دي، يعني في شركات بتقول لك ساعه او ساعتين، ما تزودش عن كده. لكن ما تجيش اخر النهار مثلا بعد منها 5 6 ساعات او تاني يوم تقول انا عايز انزل بطبقه لون تانيه. في سيستم يقول لك ادام نزلت بطبقه بسكوت ومحتاج تنزل بطبقه لون تانيه، عادي ممكن تنزل تاني يوم مفيش اي مشاكل. وفي سيستم يقول لك ادام اخرت اللون طبقه اللون التانيه دي عن ساعتين،
لازم تعمل عمليه صنفره، يعني تجيب صنفره 1000 جديده مثلا لو انت هتشتغل بميه، وتبدا اللي انت تصنفر طبقه الدهان دي ب 1000 جديده، وتبدا بعد كده تنزل بطبقه لون تاني. وبصراحه يعني دون يعني ما يعني مسؤولين القناه بيرجحوا عمليه الصنفره افضل، لان احيانا بيكون لو العربيه بيتت في الكابينه ممكن يكون في ابخره نتيجه السخن بتاع الكابينه، الجاز وكلام من ده. ممكن الجو يكون فيه نسبة جاز تعمل لك على على العربية طبقة عزل تفصل لك الدهان عن الدهان، وده ممكن يكون سبب ان في ناس بتقول الدهان بيقشر هو وطبقة الورنيش وبيسيب طبقة دهان على الفيلر، فممكن ده يكون يعمل لك مشكلة. فلو انت هتأخر طبقة الدهان عن اختها، يعني انت نزلت طبقة لون بسكوت اللي هو الميتاليك ده المط، وهتنزل طبقه تانية تاني يوم، يفضل ان انت تعمل عمليه صنفره. ما تعرفش ايه اللي ممكن يجي يعمل عزل، الجو نفسه يكون فيه نتيجه الجاز بتاع الكابينه او اي حاجه، يكون الجو نفسه متشبع بالحاجات الابخره والكلام من دي، ينزل يعمل لك زفاره. رجة الكابينه لما بتيجي تفصل وتشغل الكابينه ممكن دون تنزل لك تراب او حاجه يعمل لك فاصل وهكذا. فاحنا بصراحه بنفضل عمليه الصنفره، تدي صنفره وبعد كده تنزل بطبقه لون، وافضل حاجه انك تنزل ويت ان ويت. ولكن احنا بنقول ان ربما ممكن حد وهو بيرش الكهرباء مثلا لا قدر الله تفصل او حاجه، يعمل ايه؟ ما هو كده خلاص مش عارف ان هو يكمل دلوقتي. ففي الحاله دي تعالى تاني يوم في انظمه تقول لك انزل بالبيز على طول اللي هو اللون، مفيش اي مشاكل لانه من نفس الماده. ده في سيستم بيقول لك كده، انظمه تقول لك كده. وفي سيستم تاني شركات بويات تانية تقول لك لا صنفر احسن. تمام. يعني اللي احنا بنفضله انك تعمل عمليه صنفره علشان تضمن اي حاجه ما يكونش عملت لك اي عزل على الدهان او حاجه. طيب احنا دلوقتي رشينا الويت ان ويت بتاعنا طبقه الدهان وفوق منها طبقه الدهان وهي طريه، وعايزين ننزل الورنيش بعد قد ايه؟ بردك تقريبا بعد 5 أو 10 دقائق مجرد التنر ما يطير. طيب واحنا بنرش بقى طبقه اللون دي، واحنا بنرش طبقه اللون لا قدر الله الكهرباء فصلت وعايزين ننزل بالورنيش، ايه اللي يحصل هنا؟ الانظمه بتقول لك تيجي تاني يوم تنزل بطبقه بيز تاني لون تاني من نفس الماده اللي هو الازرق الميتاليك ده، مع ان هو انت سطرت وجاهز على الورنيش. يقول لك لا ما تديش ورنيش على طول، انزل طبقه لون طبقه بيز كوت وبعد كده انزل بالورنيش. وفي سيستم تاني يقول لك لا صنفر طبقه اللون دي عشان تضمن يعني تضمن التماسك بتاعها بشكل سليم، تصنفرها وتنزل طبقه لون وبعد كده تنزل بالورنيش. وده الافضل اللي احنا بنفضله بصراحه، يعني الجماعه معانا على القناه بيفضلوا النقطه دي علشان خاطر تضمن اي حاجه على السطح ممكن تكون اتعلقت بالسطح او حاجه، تضمن اللي انت بعمليه الصنفره تشيلها. فافضل حاجه في القصه دي انك ترش بنظام الويت اون ويت، طري على طري، طبقه اللون 15 دقائق وهي طريه لسه محتفظه باللزوجه بتاعتها، انزل بطبقه اللون الثانيه 5 أو 10 دقائق، انزل باول وش ورنيش، تاني وش ورنيش بردك 5 أو 10 دقائق، مجرد التنر ما يتبخر ننزل بتاني طبقه ورنيش. طيب واحنا بنرش الورنيش الكهرباء فصلت، نتصرف ازاي في الحاله دي؟ ادام انت بترش الورنيش والكهرباء فصلت معاك، تيجي تاني يوم تعمل عمليه صنفره، وبعد كده تبدا اللي انت تنزل بطبقه ورنيش تاني ادام الدهان ما تجرحش معاك. وده ان شاء الله يعني هنفصله بالتفصيل بالظبط، مش عايزين نطول بس بالفيديو، ان شاء الله هنتكلم عن الحاجات دي بالتفصيل في فيديو ان شاء الله هتلاقوه في التعليق المثبت عن اسباب المشاكل اللي بتحصل اللي هو تقشير الدهان، تقشير بقى زي ما قلنا اللون والفيلر وتقشير الورنيش بس، والبويه تفضل قاعده على العربيه. فافضل حاجه بالوقت المناسب ما بين طبقات الدهان اللي هو 5 أو 10 دقائق ويت اون ويت، ما تطولش عن 5 أو 10 دقائق لان هو ده اللي هيحصل لك التماسك بشكل سليم. وقلنا لو لا قدر الله حصل معاك اي يعني اختلاف او حاجه زي كهرباء فصلت ما عرفتش اللي انت تكمل تتصرف ازاي في حاله لو هتنزل، لو انت اديت اول وش ورنيش ومحتاج تدي طبقه ورنيش تانية، تيجي تاني يوم ان شاء الله، بس يفضل ان انت تدي سخن، ما تجيش تاني يوم
اللي انت تصنفر وتدي ورنيش على طول، لانه بيكون لسه حنين. احنا عارفين الورنيش عبال ما بيجف جفاف كامل ممكن يخش له في اسبوع او 10 ايام، واحيانا بيكون اكتر. ولكن عايز الدهان ينشف معاك، تيجي ترفع عليه السخن، ترفع سخن درجة حرارة من 60 ل 80 حسب ما مكتوب على العلبة بتاعتك. السخن هو ده اللي هيحقق لك الجفاف بشكل سليم. تصنفر بعد كده طبقة الورنيش وتنزل عليها بطبقة ورنيش تانية، بشرط ان الصنفرة ما تكونش جت على طبقة اللون. يعني مش واحنا بنصنفر نشيل طبقة لون وبعد كده لا، في الحاله دي انت هتكون انت محتاج بقى تدي طبقه لون وورنيش، وان شاء الله يعني مش هيحصل حاجه او كلام من ده، ولكن يعني بنقول ربما. والموضوع ده يعني هيكون متعلق بيه جدا الفيديو ان شاء الله عن اسباب التقشير، لان في ناس ممكن تقول طب انا اديت اول وش ورنيش والورنيشه ما يعني كانت مبنطه او مش ما فيهاش اللحميه اللي تستعمل الصنفره وكده، والموضوع بس هيكون مطول. فان شاء الله هتلاقوه في التقييم المسبب بتاع الفيديو دون. يا رب يا رجاله يكون الفيديو سهل وسريع كده. اهم حاجه ويت اون ويت، طري على طري، وترجع دايما للنشره الفنيه والدعم الفني بتاعك. اي اضافه اي استفسار سيبوه في التعليقات. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.